مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وصفه جديده. نصايب معكم حلوة بدون فرن. عندي كيلوغرام ديال الكاوكاو، 500 غرام ديال التمر يكون نوعية جيده. كنطحنوا الكاوكاو في ال hachoir حتى كيولي مسمد كما كتشوفوا. كنطحنوا كذلك التمر، كنضيفوا عليه واحد ال sachet ديال الزعتر، واحد معلقه ديال الزهر، وواحد راس معلقه ديال القرفه. لكم الاختيار، ممكن تضيفوا القرفه ممكن لا. كندلكو المكونات مزيان وكنضيفوهم على الكاوكاو وكنخلطوهم بهذه الطريقة هذه حتى كيتخلطوا مزيان. وكنضيفوا عليهم جوج معالق ديال العسل، كنعاودو ندلكو بنفس الطريقة حتى كينسجموا المكونات. كنشكلوا الحرابل كما كتشوفوا، 4 د الحريبلات، كنفندوهم في الزنجلان بهذه الطريقة هذه، كنديروهم في شي صفيحه، كنشكلوهم هكا بشي عود ولا شي معلقه، كنعمروهم بالشكلاط دايب بطبيعة الحال، وكنزوقوهم بالشكلاط الاسود صافي. وكيبردو كندوزو نقطعوهم بهذه الطريقة هذه بحال الشكل باش كنقطعو الفقاس تماما. دابا الشكل النهائي، بالصحة والراحة.